طب انت تروح تصدر لوحدك قاعد يا اسطوره. تلود يا باشا، واحلى بي 90 واحلى كل حاجه. لسه ما فتحتوش يا اسطوره، لسه عليه وقت يا اسطوره. خد الثانيه دي وفتحها فيها. وايه ده يا اسطى؟ إيه اللي حصل ده يا اسطى؟ ايه ده؟ الدنيا بتضلم ليه كده؟ يا وليد بس بيت فول ده انت عيل فطار يا اخي. بيت فول. فطارك يا اخي. عادك في اخر لحظه يا اسطى. الدنيا ضلمت ليه كده يا اسطى؟ خد القناصه، حلوه القناصه دي يا محمد. هو المود ده كده يا اسطى. حلو القناصه دي، خدها. انت واخد طاقه يا معرس. خدها يا عم. يبقى عندي عايزة تظبط عايز واحده ايه؟ دي. مش جاي. بس شكلها كلها بوتات يا اسطى، صح؟ عايزك تبعد عن دي دين امي يا صورة عم. دي.